أسعد الله أوقاتكم بكل خير ومرحبا بكم في لقاء متجدد مع عالم من المساجد. هذه المرة سوف نتحدث عن أحد المساجد الذي يشكل أحد الظواهر المهمة جدا في عمارة المسجد، كون المسجد يتمتع بصفة الاستمرار الزمني، لذلك من المتوقع أن يحدث نوع من التجديد أو إعادة البناء أو إعادة التطوير أو التوسعة. وتحدثنا في لقاءات مختلفة عن الطبقية الفراغية التي يتمتع بها المسجد من الناحية التاريخية وحتى اليوم. هذا المسجد الذي يقع في أحد البلدات التركية هو مسجد بني بعد أن سبب زلزال كبير في العام 2010 أو 2011 إلى خلخلة تدمير أحد المساجد القديمة في هذه البلدة، وبالتالي تم إعادة بناء المسجد على ضوئها. ما يميز الفكرة حقيقة هو المحافظة على ما تبقى من المسجد التاريخي أو المسجد القديم. مرت علينا هذه الحالة حقيقة في مساجد مختلفة. أحد المساجد المهمة البارزة في بنغلاديش وهو المسجد الأحمر. كان هناك مسجد قديم تاريخي هو المسجد المستخدم، لكن عندما بني المسجد الجديد لم يتم إزالة المسجد القديم، وبالتالي تم المحافظة على المسجد التاريخي وتحويله إلى مكتبة. كذلك حدث في أحد الأمثلة في ماليزيا. ويبدو أن هذه الظاهرة، ظاهرة المحافظة على المسجد القديم أو ما تبقى من المسجد القديم، هي جزء من ثقافة عمارة المسجد، وربما مفهوم الوقف، خصوصا الوقف الإسلامي عادة ما يحاول أن يحافظ على الأصل. لاحظنا ذلك في مسجد مستشفى لياقة في كراتشي، حيث تم رفض إزالة المسجد القديم وهو مسجد صغير، وتم بناء توسعة كبيرة جدا ملحقة بالمسجد القديم، وتم المحافظة على المسجد التاريخي. إذن جزء أساسي من ثقافة عمارة المسجد، وهو جزء شرعي تأصيلي، هو المحافظة على الأجزاء القديمة. وبالتالي يجب من وجهة نظري يجب الحرص، كل الحرص، على أن تبدأ المساجد عمارة متفوقة، عمارة متميزة، حتى تكون هي الأساس لعمارة المستقبل لهذا المسجد، حيث سيكون في الغالب التوسعة والإضافة تكون امتداد لهذا المسجد الأساس الذي قامت فوقه كل التوسعات التي تأتي بعدها أو التوسعات اللاحقة. هذا المسجد من الناحية المعمارية حقيقة، لو قارنا بينه وبين المسجد التاريخي الذي تم إزالته نتيجة للزلزال، سوف نجد يبون شاسع بين الفضائين، سواء الفضاء البصري أو الفضاء الفراغي. المسجد التاريخي مسجد تقليدي قريب جدا من المساجد العثمانية المتعارف عليها، وإن كان يمثل مسجد أشبه ما يكون بالمسجد القبة المركزية المتوسطة أو الصغيرة الحجم، حيث أن مساحة الأرض في الأساس لا تزيد عن 600 متر، وعدد المصلين لا يزيد عن 250 مصلي، سواء على مستوى الطابق الأرضي أو حتى مستوى طابق المسروق المخصص عادة للنساء. بينما المسجد الجديد وهو نفس المساحة ونفس الطاقة الاستيعابية يتكون من طابق في القبو. هذا الطابق يخصص المواضع، دورات المياه وخدمات الأحذية وخزانات، بينما الطابق الأرضي وهو يظهر على شكل سداسي
المسقط يعني في طرفي الكتلة السداسية يوجد هناك مداخل ويعني بعض الخدمات، السلم الذي يؤدي إلى طابق الميزانين. يعني يتحول هذا الشكل السداسي إلى كتلة سداسية تتناقص في الارتفاع كلما يعني صعدنا إلى الأعلى، لتنتهي بقبة تستعيد فضاء القبة التاريخية، بينما تظهر المئذنة وكأنها جزء من يعني رافعة حديدية يعني إنشائية تذكرنا حقيقة بالمآذن القلمية المسننة العثمانية، لكنها في نفس الوقت يعني تظهر بهوية وشخصية مستقلة بشكل كامل. في جانب من المسجد يعني تم المحافظة على بقايا المئذنة التاريخية، ويعني التي طبعا الجزء الأعلى منها سقط، لكن قاعدة المئذنة وهي في الغالب هي الجزء الأقوى والأكثر بقاء في كثير من المساجد حول العالم تم المحافظة عليها كمعلم يذكرنا أن هذا المسجد بني فوق مسجد تاريخي في نفس المكان، وليحاول أن يعني يجعلنا أن نستعيد ذاكرة هذا المكان. يبدو أن هذا المكان يعني يريد أن يحافظ على ذاكرته من خلال الإبقاء على أجزاء من المسجد التاريخي، وبالتالي يعني روح المكان التاريخية تظل عالقة في الذهن عند المرور أو الصلاة في هذا المسجد الصغير الأنيق في نفس الوقت. في جزء آخر من هذا المسجد يظهر نظامه الإنشائي حقيقة مثير. من الخارج يبدو المبنى يعني فولاذي التكوين، فولاذي النظام، وهو فعلا مكون من نظام يعني إنشائي فولاذي ثنائي الطبقة، تتخلله يعني أشرطة زجاجية في أركان التكوين الزجاجي، ويعني تؤثر حقيقة تأثير عميق جدا على التكوين من الداخل، تضفي إضاءة عميقة على قاعة الصلاة، إضاءة خافتة في جزء منها، ويعني ساطعة في الجزء الآخر، متدرجة كلما يعني اتجهنا بنظرنا حول التكوين الزجاجي الذي يعني يتحول إلى قبة دون وجود أي أعمدة داخل فضاء قاعة الصلاة. من الداخل المبنى يعني يعكس حقيقة هويته الخارجية، يعني لا يوجد هناك فروقات كبيرة جدا بين التكوين الداخلي والتكوين الخارجي، لأن النظام الإنشائي الفولاذي هو المهيمن على التشكيل البصري بشكل عام، لكن القبة تتحول إلى نظام يعني زخرفي، حيث تم يعني زخرفة القبة ويعني تلوينها وإضافة بعض الخطوط العربية يعني للخلفاء الراشدين يعني أسماء الله الحسنى في أجزاء متعددة من المسجد، بينما يظهر المحراب مستقلا عن النظام الإنشائي ويقف يعني لوحده يعني بتكوين شبه مستطيل مفرغ، يعني مكتظ بالألوان التي تحدد إطار المحراب بشكل يعني واضح وبسيط. بشكل عام المسجد حقيقة يعني يتمتع بهذه البساطة البصرية، البساطة الإنشائية، ويعني فضاء يعني يبعث على التأمل، عدد يعني مناسب للمستخدمين المحيطين بالمسجد. لا يوجد هناك مبالغة في المساحات، لا يوجد هناك مبالغة في الشكل، هناك يعني روحانية وخصوصية لفضاء قاعة الصلاة من خلال الارتفاع المهيب لهذه القاعة، لكنه في مجمله
يعني يحاول أن يكون متواضعا وبسيطا ومتفوقا بتقنيته ومذكرا بمكانه التاريخي، ويعني المسجد الذي كان مقاما في نفس المكان قبل أن يكون هذا المسجد الحديث الذي تم الانتهاء منه في العام 2015. ألتقي معكم مرة أخرى بإذن الله تعالى في لقاء آخر من عالم من المساجد.